اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وقد علها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل عصام اللهم اغفر لي الذنوب التي تندن النقام اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الضعف اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشبع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن تودعني شكرك وأن تلحمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤالا خاضعا متذللا خاشعا أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانيا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم بأسألك سؤالا من اشتد ساقته فأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانك وعلى مكانه وخفي مكرك وظهر أمره وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لذنوبي غافرا
ولا لقبائله ساترا ولا لشيء من عملي الخبيث بالحسن مبدلا غيره لا إله إلا سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي واتكنت إلى قديم ذكري لي ومنك علي اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فادح من البلاء من البلايا قنتا وكم من إثار وقيتا وكم من مكروه دفعتا وكم من ثنايا جميل لست أحلاك له نشرطا اللهم أغنى بلائي وأقرت بسوء حالي وقصرت بعمالي وقعدت بأغلالي وحبسني عن نفعي بعد عملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومقالي يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت علي من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما منت في خلباتي من سوء فعلي وإساءتي ودوامي تفريطي وجهالتي وكثرة الشهوات وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا علي في جميع الأمور عطوفا إلهي وربي من لغيره أسأله كشف ضري بالنظر في أمري إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أهترس فيه من تدين عدوي فغرني بما هو وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودي وقادفت بعد أوامري فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك.